السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله انكم تكونوا بخير. الفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم الطريقه اللي كنظف بها رؤوس الغاز من الدهون العالقه، يعني اللي كتكون فيها واحد الطريقه اللي سهله كتعاوننا شويه باش نحيدوا هاد الدهون هذه بسهوله وما كنحتاجوش مجهود بزاف. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم الفكره ويعجبكم الفيديو. غنخليكم دابا مع الطريقه. الطريقه البنات هي كنحتاجو شي اناء شي جميله ما كتستعملوهاش بزاف. انا غادي نستعمل هادي، غادي نوضعوا فيها شويه ديال الماء بهذا الشكل ونديروا فيها هاد الريوس هادو. غادي نشارك معكم جوج ديال الطرق. هذه هي الطريقه الاولى. بالنسبه للراس اللي غادي نستعمل دابا، غادي نحط عليه هاد الجميله باش يسخن ليا هاد الماء. غادي نحكوه بطريقه اخرى. شنو غادي نحتاج واحد شي شويه ديال الخل، تقريبا واحد نص كاس صغير ديال الخل، واحد نص حامضه تعصروها بحال هكا، وغادي نرميوها مع داك الماء. وغادي نحتاج تقريبا واحد جوج معالق كبار ديال الملح. هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو. غادي نخليو دابا هاد الماء تقريبا يغلي واحد تقريبا 20 دقيقه حتى يغلي مزيان، وديك الساعه غادي نخرجوهم باش نحكوهم غير حكه خفيفه، يعني ما كتعذبوش فيهم نهائيا، وكيزول كلشي هذاك الدهون وكلشي دوك الطبيعه واش كيحيدوا. كيف ما كتشوفوا معايا البنات كنخليوها تقريبا واحد 20 دقيقه كتغلي بهذا الشكل هذا، وعاد كنطفيو عليها. بغيت نشارك معكم غير واحد الفكره اخرى واخا ما ليهاش علاقه بالموضوع. بالنسبه لي انا هنا هاد الزجاجه ديال البوطه كيف كتشوفوا، كنت دائما في الاول كيعذبني، يعني كنبقى خصني نغسلها دائما حيت كيلصقوا ليا فيها الدهون. دابا درت واحد الحل اللي صراحه زوين وما بقاش كيعذبني في الاول هاد الغسيل هذا ديال الزجاجه. وانني استعملت بابي سولوفان كيف كتشوفوا معايا، ها هو. انا ما كنستعملش هاد العيون اللورانيين بزاف، كنستعمل هادو اكثريه ديال القدام. ولكن حتى الا درت شي حاجه سخونه بحال هكا فهاد البابي في البلاستيك ما كيوقع ليه والو. ملي كتوسخ ليا كنحيدها كيف كتشوفوا معايا، غير كنجر بحال هكا البلاستيك، راه كندور بها البلاستيك كامل، كنديروا للزجاجه كامله من القدام ومن اللور. كنتمنى يكون كيبان لكم، ها هو صافي. وكيتحيدوا كلشي دوك الدهون اللي كيكونوا في البلاستيك، وكنعاود ندير لها بلاستيك اخر، ويعني وكتبقى واحد المده وهي مهنياني من انني نحك فيها كل شويه. نبقى نحك فيها. كتعرفوا بان الدجاجه دغيا تتوسخ، يعني بالدهون دغيا كتوسخ. كنتمنىكم فتكم بهذه الفكره حتى هي. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للطريقه باش نوريكم كيفاش غادي تحكوا هاد الريوس هادو. دابا البنات غادي نحيدوا هذاك الريوس من الماء، شوفوا معايا، وغادي نبداو نحكوا يعني بطريقه سهله بزاف. هانتوما شوفوا غير كتمسوه، واخا يكونوا الدهون يعني اكثر من هكا، راه هاد الطريقه زوينه بزاف، يعني ما كتعذبوش نهائيا. هانتوما غير كتمسوها، غير كتمسوا الدهون كيتحيدوا في ساعه. يعني كنتمنى الاخوات ان شاء الله يجربوا هاد الطريقه، زوينه بزاف، ما كتعذبيش، غير كتمسيه كيحيد، واخا يكونوا الدهون اكثر من هكا. هانتوما دغيا نجرب واحده اخرى. نتوما كديروا لا صابون لا والوها، يعني دغيا في الساعه. حتى الا كانوا الدهون كثار فدغيا كيحيدوا. نتوما داك الماء والحامض والخل كيعاون هذوك الدهون باش ما يبقاوش لاصقين نهائيا في. نتوما شفتوا بالنسبه للطريقه الثانيه، فداك الراس اللي سخنت فوق منه هذاك الماء غادي نحيدوه هو سخون، غنحيدو. كذلك هذا الراس هذا غديروا غير شي شويه ديال الصابون وتحكوه فهاديك السخونيه كتعاون هذوك الدهون باش يحيدوا دغيا. نتوما كيف غادي تشوفوا معايا
هانتوما حتى هاد الطريقه زوينه بزاف. ديروا غير شي شويه ديال الصابون وكتبداو تحكوا تفركوا. دوك الدهون ملي كيسخنوا كيوليو ساهلين علينا باش يتحيدوا من هاد العيون. كما كتشوفوا هاد دغيا كيتحيدوا. كذلك هاد الرويصات حتى هما نحكوهم يعني غير حكه خفيفه. هانتوما كلشي هادوك الدهون هادو ملي كتجبدوهم من الماء السخون كتلقاوهم مشاو ليهم الدهون، يعني ما بقى فيهم والو. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا معايا مورا فاش شللتهم وما مسحتهم، شوفوا معايا اللمعان يعني كيرجعوا جداد صراحه. هذا عندي فيه واحد المشكل ما عرفتش علاش، بحال تحرق ليه هذا الميطال ديالو ولا شنو ما فهمتش، لان اللون ديالو دائما كيبقى هكا، ولكن الدهون كلها اللي كانت فيه راه تحيدات. كيف كتشوفوا معايا طريقه سهله بزاف وما فيهاش العذاب نهائيا. كنتمنى ان شاء الله نكون فدت بها الاخوات اللي متابعيني، وكنشكركم على حسن المتابعه، والى اللقاء في فيديو ان شاء الله جديد وفكره جديده.